كنتي غتموت، جات عندك عصابة قال لك اودي حنا قاتلين قاتلك، انت ميت ميت، ولكن راه من بعد ما نقتلوك غنمشيو نقتلوا واحد من عائلتك، اختار شكون هو اللي يموت من عائلتك معاك. المرأة. او ما خليهاش من ورايا. ها؟ وما خليهاش من ورايا. ما خداش حتى ثانية في التفكير، باش جاية باش راجعه، حالف حتى يديها معاه. ما عرفنا هادشي واش حب ولا شي حساب قديم. ايوا الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة فيديوهات مضحكة، واللي كانت شي حاجة غادي نناقشوها. الاخوان، تنشكر الناس اللي خلات لنا تعاليق زوينه، باينة من التعاليق ناس زوينين. اخوان، ها الانستغرام ديالنا، اللي عنده شي فيديو بغاني ندوزو ليه مرحبا به الانستغرام، واللي بغى يتواصل معنا ها الانستغرام. بدون اطاله مشاهدينا الكرام، ولكن قبل ما ندوز واحد abonné، ديروا abonné. ديروا abonné. باش توصلوا بكل ما هو جديد، باش نكبروا العائله. اخوان، بداو على بركة الله. شوفوا كم أرض الله واسعة، شوفوا أرض الله كم واسعة، وشوفوا الفضاء كم هو كبير، شوفوا الفضاء كم هو كبير. رغم كل ذلك وأنا قاعد أمشي في هذا الفضاء وفي هذه المساحة، اجى طير في السماء ساب كل هذا الفضاء وكل هذه المساحة، اجى ضرق علي. الحمد لله ما وقعش لي غير انا. غادي نعاود لكم بحال الخرافه، ايامات تكوين، ايامات ال centre. الاخوان، مجموعين حنا الدراري في الساحة باكي نفطروا، ما غادي نسمع صوت واحد هو الصوت ديال عوان، نسمعها دازت غنحس بشي حاجة سخونة تحطات ليا فوق راسي، غادي نديرها عمرت تنسى ليا. وشحال ضحكوا ليا الدراري ديك الناريات. الحمد لله ما وقعش لي غير انا بوحدي. ها هو ما عارفين بلاصة من بلاد حتى هو وقعت ليه. كتبوا لي في التعاليق شكون وقع ليه نفس هاد المشكل هذا. Para, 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 para. Para, para. Para, para. How much is it? How much? Dinar. How much? دينار دينار. So he is charging me 10 dinars for this ride, and I was in his taxi like maybe 20 minutes. I'm gonna give him way more. Okay. 10 dinar. لا تبي. That's it. 10 dinar. You're a good guy, brother. Let's give him- He's asking for 10 dinars. Let's give him 200. 20 euros. Let's make his day. My friend, for you. I wish you all the best. شكرا, brother. شكرا. Love to you, man. Love to you, love to you. Okay. هذه هي الطريقة الصحيحة والسليمة للتعامل مع الحياة. طلقها على مولانا وضحك ولعب، ورزقك غادي يوصلك، غادي يوصلك. ماشي بحال شي موالين الطاكسيات، كورسة عنده فيها 10 دراهم تيبان لك مخرج عينيه في القاوري تيقول ليه 200 درهم، ومن بعد تلقاو الشوهه ديالو وصلات العالمية. قنع بداك الشيء اللي عندك وضحك ولعب، ورزقك غادي يوصلك، غادي يوصلك. رزقك ما كاينش اللي غادي يديه لك. علاش كان سيد القايد باقي عليك الحال؟ لاش جاي بكري؟ فين كنتي؟ شوفي، انا راسي غادي يتفرقع، ما عنديش فين يزيد كلمه، انا غنمشي ارتاح. فين غادي؟ واش تساليتي من القصره ودردك مع الشيخات وباغي ترتاح عندي؟ الشيخات؟ انت واقيلا باغا الشوهه في هذا الليل. ونديرو هاد الشوهه مالا غتخلعنا؟ خليو الناس يسمعوا النيت. فين كان الراجل؟ واش انا عباد الله الدرج ما كنشوفهمش وانت عاطيها القصير ودادا ومالي؟ انا الله يهديك، انا راه الوزين، راه الوزين وصداع الراس. وبركة ما تكذب عليا، قول لي فين كنتي. بشوية. واهضر. بشويه، الناس كتسمع. احمد على سلامتك. بلاتي يا بنيتي نعرفوا غير واش واقع وفين كان. فين غيكون كان؟ فين راه كان عندها؟ شوف، الله يرحم باك، داك الهبل اللي كتهزو لك امك انا راه ما غنقدرش عليه. دابا اللي جاب من الهضرة دابا، واش شنو كديري راسك ما عارفانيش فين كنت؟ وراه باينة فين كنتي، كنتي عندها ياك؟ كتخوني احمد، كتخوني. يلا سير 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 عندها سير. شوف شوف شوف، اخر مرة تدوي معايا قدام امي بحال هكا ولا غنرجعك عند باك. با انا اللي غادي نمشي عنده. هادو هما الفيديوهات اللي تيخليو يكونوا واحد العزوف عن الزواج للشباب المغربي. بارطاجيو لينا شي حاجة زوينة على الزواج، نتوما تبارطاجيو لينا غير المشاكل. دخلت التعاليق ديال هذا الفيديو هذا، حتى واحد ما باغي يتزوج. واحد قال لهم انا تنعيش العزوبيه وتنفكر في الطلاق. واحد البلانه المغاربه، الا كان شي واحد داير شي طابله ولا شي لعبه، ما تلحقوش تبلاصيو قدام ولا حط شي فراشه، فهمتي؟ بغيتي تقضي شي غرض، تشاور معاه، فهمتي؟ ما تجيش تحب تبلاصي قدامه، راه حشومه. وهذاك السيد اش غيترزق؟ تسد عليه الطريق نتايا. بحال دابا جات واحد السيده، حنا حاطين هاد البياسات هادي، لحقت دارت موطوره هنايا بلاصاتو، غادي تقصيه امها، يعني ما خلط لا اذن لا والو. خذ غير الاذن، قول لنا حنا بغينا نتقصيو، بغينا نمشيو ناكلوا واحد الكسكروط ولا بغينا نتقداو شي حاجة ونجيو. حتى سديتي الطريق مشيتي. ملي هضرنا معاها بقات كتشوف، قلت لها شوفي مزيان، غير شوفي مزيان، راك ما عرفتينيش. داك الماطر ديال الشينوا ديال الضوء، عرفتي، مدايره مع 5000 درهم ولا ما عرفتش شحال داير. وهذا ال message هذا بغينا نوصلوه للعموم. دابا هو حاط اصلا في بلاصة اللي ممنوعه، حاط فوق الطيطوار، ممر الراجلين، وتعرض الراجلين للخطر. دابا هاد النوع هذا، قولوا لي شنو رابحه معاه الدوله؟ غادي ندويو بدون عاطفه. دابا الموتور والطوموبيل تيخلصوا الضريبه، وهاد النوع هذا شنو تيخلص؟ ها تابع السيده، قال لك مشات تعشى، وانت سوقك؟ واش بغيتي ديك تعشى معاها مثلا؟ انت اصلا الدولة ما مستافده منك والو، زايدها بالتسنطيح وتخرج العينين. ما نهناش، انا ما نهناش، ما نهناش حتى نديها مروكيه. ما نهناش، انا ما نهناش، ما نهناش حتى نديها مروكيه. هذه هي الاغنية اللي خرجوا المغاربة وطالع عليهم الدم وكاعين ومقلقين من الفناير. الفناير من بعد ما غبروا المغاربة تيعرفوا الفناير بديك الاغنية ديال وعز الخيل ومربطها ونقولها بلساني. صافي تقادات الفناير من بعد ما غبروا، خرجوا لينا بهاد الاغنية ديال المروكيه، وحنا تنعرفوا الحساسية ما بين الجزائريين والمغاربة. الجزائريين فاش يبغوا يسبوا او تيبغوا ينقصوا من المغاربة تيبقاو يقولوا مروكي مروكيه. ناضت المجموعة ديال الفناير وخرجوا هاد الاغنية اللي فيها حساسيه، ولكن المشكل الحساسية فين كاينه؟ الحساسية هو انه المنتج ديال هاد الاغنية اللي سامي زناتي هو جزائري. جيتو حتى للعيد للمراة وبغيتو تحتفيو بالمراة المغربية، وهذيك الساعة قولوا مغربية، علاش قلتو مروكيه؟ وانتم تتعرفوا الحساسية ما بين الجزائر والمغرب. فناير نقول لكم من الاخر، كون بقيتو غابرين على الساحة الفنية وبقيتو عايشين بدوك الدياسك القدام، ولا تخرجوا لينا بهاد الدويسك هذا ديال المروكيه. صراحة الله جيتو حتى الاخر وزباليتوها. المغاربة كلهم حاقدين وكاعين على الفناير، مروكيه نقولوا مغربية. اخوان وصلنا لنهاية الفيديو، les likes ديالكم، التعاليق، متابعه القناة كالعادة. نتمنى نكون خفيف ظريف عليكم، وخليوا لنا التعاليق ديالكم من طبيعة الحال اللي تتهمنا وتتهم القناة باش نواصلوا ونتالقوا من طبيعة الحال بالاراء ديالكم والنصائح ديالكم. مشاهدينا الكرام، les likes، تعاليق، متابعه القناة باش توصلوا بكل ما هو جديد، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. خليت لكم الراحة كالعادة.